السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي. اليوم سننجز معا هذا الكوستر الرائع بخطوات بسيطة للمبتدئين، وسنحتاج إلى خيوط متوسطة السمك وإبرة كروشيه مقاس 3 ملم. ولا تنسوا دعم القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء. والآن هيا بنا إلى العمل. نبدأ بتشكيل دائرة سحرية نغلقها بسلسلة، نضيف سلسلتين، 3 سلاسل نعتبرها العمود الأول، وداخل الدائرة سنضيف 11 عمود بلفة ليصبح المجموع 12 عمود بلفة. إذن لدينا 12 عمود بلفة. الآن نسحب هذا الطرف من الخيط لنصغر القطر، والآن نغلق السطر الأول على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة. الآن نبدأ السطر الثاني، نرتفع ب3 سلاسل نعتبرها عمود بلفة، وفي نفس المكان نضيف عمود بلفة. إذن عمودين فوق العمود الأول، سلسلة، وفوق العمود الثاني أشكل عمودين بلفة في نفس المكان. سلسلة، وفوق العمود الثالث كذلك عمودين في نفس المكان. سلسلة، وعلى العمود الرابع عمودين في نفس المكان، ونستمر بنفس الطريقة إلى نهاية السطر. إذن أنهينا السطر الثاني. الآن سلسلة، ثم نغلق السطر على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة، ونبدأ السطر الثالث. نرتفع ب3 سلاسل نعتبره عمود، وسنشتغل في هذه الفراغات بين الأعمدة. لهذا سأضيف في هذا الفراغ عمودين آخرين، إذن 3 أعمدة في الفراغ. الآن سلسلة، نمر إلى الفراغ التالي ونشكل 3 أعمدة بلفة في نفس الفراغ. سلسلة، في الفراغ الموالي 3 أعمدة بلفة في نفس الفراغ، ونستمر بنفس الطريقة إلى نهاية السطر. في كل فراغ نشتغل 3 أعمدة بلفة. نهاية السطر الثالث، سلسلة، ثم نغلق السطر على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة. والآن نبدأ السطر الرابع. سنشتغل كذلك في الفراغات. نرتفع ب3 سلاسل نعتبرها عمود بلفة، وفي الفراغ أضيف عمود بلفة. إذن شكلنا عمودين في هذا الفراغ، سلسلة، ثم نضيف عمودين آخرين في نفس الفراغ.
إذن في هذا الفراغ عمودين سلسلة ثم عمودين سلسلة. نأتي إلى الفراغ التالي، نشكل عمودين بلفة سلسلة ثم عمودين آخرين بلفة في نفس المكان. نفس الطريقة. الآن سلسلة في الفراغ الثالث، عمودين سلسلة ثم عمودين في نفس الفراغ، ونستمر بنفس الطريقة إلى نهاية السطر. أنهينا السطر الرابع. سلسلة، نغلق على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة. سنشتغل في الفراغ في الصدفة والفراغ بين الصدفات. سنمر إلى هذا الفراغ بغرزة منزلقة على العمود الثاني ثم غرزة منزلقة في الفراغ، ثم نرتفع ب3 سلاسل نعتبرها العمود الأول، ثم في نفس الفراغ أضيف عمود الثاني، عمودين في نفس الفراغ سلسلة، وفي الفراغ التالي نشكل عمودين في نفس المكان. سلسلة في الفراغ داخل الصدفة، أشكل عمود بلفة ثم عمود آخر بلفة ولا نكمله. إذن عمودين عمودين والعمود الأخير لا نكمله. سندخل لونا آخرا ثم نغلق به هذا العمود. نحمل معنا الخيط الأبيض تحت الغرز، ثم سلسلة، وفي هذا الفراغ أشكل عمود بلفة ثم العمود الثاني ثم العمود الثالث ولا نكمله. سنغلقه باللون الأبيض هكذا بهذه الطريقة، ونحمل اللون الوردي. سلسلة ثم نشتغل باللون الأبيض في الفراغ، نشكل عمودين سلسلة ثم في الفراغ تالي عمودين وسلسلة ثم في الفراغ الثالث شكل عمود بلفة كامل وعمود بلفة غير مكتمل. سنغلقه كما السابق باللون الوردي بنفس الطريقة السابقة، ثم سلسلة باللون الوردي، وفي الفراغ أشكل 3 أعمدة بلفة والعمود الأخير لا أكمله. نغلق هذا العمود باللون الأبيض ونستمر بنفس الطريقة إلى نهاية السطر.
نهاية السطر. سنغلق هذا العمود باللون الأبيض ونغلق السطر كذلك على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة. والآن نبدأ السطر السادس. نمر إلى الفراغ بغرزة منزلقة على العمود الثاني، ثم في الفراغ غرزة منزلقة. نرتفع بثلاث سلاسل نعتبرها عمود بلفة. نضيف العمود الآخر في نفس الفراغ، عمودين في الفراغ، سلسلة، ثم في الفراغ التالي عمودين، والعمود الثاني لا أكمله، أغلقه باللون الوردي، ثم سلسلة. وسنشتغل في هذا الفراغ فوق الأعمدة وفي الفراغ التالي. إذن في الفراغ أشكل عمودين، ثم في العمود الأول عمود، على العمود الثاني عمود، وعلى العمود الثالث كذلك عمود، وبعد هذا العمود في الفراغ أشكل عمودين في نفس المكان، ولا نكمل العمود التالي. إذن شكلنا 7 أعمدة باللون الوردي. الآن نغلق هذا العمود الأخير باللون الأبيض، ثم سلسلة، نمر إلى الفراغ التالي ونشكل عمودين في نفس المكان، سلسلة، في الفراغ التالي عمود بلفة مكتمل، والعمود الثاني غير مكتمل سنكمله باللون الوردي، ثم سلسلة، ونشتغل بنفس الطريقة السابقة. في الفراغ عمودين، ثم فوق كل عمود عمود، يعني 3 أعمدة، وفي الفراغ عمود مكتمل وعمود غير مكتمل، نغلقه باللون الأبيض، ونستمر بنفس الطريقة إلى نهاية هذا السطر. نهاية السطر السادس، وهذا هو الشكل. الآن نغلق هذا العمود الأخير باللون الأبيض، ثم سلسلة، ونغلق السطر على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة. نبدأ السطر السابع. نمر إلى الفراغ
عبر غرز منزلقة على العمود الثاني وفي الفراغ. ثم نرتفع بثلاث سلاسل نعتبرها عمود، والعمود الثاني في نفس الفراغ ولكن لا نكمله، سنغلقه باللون الوردي. ثم سلسلة، ونشتغل بنفس الطريقة السابقة. إذن عمودين في هذا الفراغ، ثم فوق 7 أعمدة، فوق كل عمود عمود. وفي هذا الفراغ عمود بلفة مكتمل، والعمود الثاني غير مكتمل. إذن ارتفع العدد من 3 7 ثم 11. نغلق هذا العمود باللون الأبيض ونكمل بنفس الطريقة. أنهينا السطر السابع، وهذا هو الشكل. الآن أنهينا العمل باللون الأبيض وسنستمر باللون الوردي. سنغلق على السلسلة الثالثة بغرزة منزلقة، نمر إلى العمود الثاني بغرزة منزلقة، سلسلة، ثم في نفس المكان نشكل غرزة حشو، لفتين على الإبرة، ثم نترك 1 2 وعلى الغرزة الثالثة نشكل عمود بلفتين، ثم في نفس المكان أضيف 8 أعمدة أخرى بلفتين. اثنان 4 6 8 9، 9 أعمدة بلفتين. والآن نترك عمود 2 وعلى العمود الثالث نشكل غرزة حشو، وهذا هو الشكل. نستمر لفتين على الإبرة، نترك عمودين وعلى العمود الثالث نشكل 9 أعمدة بلفتين.
والآن نترك عمودين، وعلى العمود الثالث نشكل غرزة حشو. إذن أصبح شكل القلب واضحا. سنكمل بنفس الطريقة إلى أن ننهي هذا السطر. نهاية السطر الثامن سنغلقه على غرزة الحشو الأولى. ندخل الإبرة ونسحب الخيط الأبيض، نشكل غرزة منزلقة. انتهينا من اللون الوردي، سنقصه وننظفه وراء العمل. الآن سلسلة، ثم لف على الإبرة، ونأتي إلى العمودين بالأبيض. ندخل الإبرة هكذا، ندفع العمودين إلى الأمام، نسحب الخيط، نخرج لفتين ثم لفتين، شكلنا عمود أمامي. ثم نشتغل على العمود الأول غرزة حشو، سلسلة، ثم على العمود الثاني غرزة حشو، سلسلة، على العمود الثالث غرزة حشو. نستمر بنفس الطريقة إلى أن ننهي هذه الأعمدة. والآن نشكل غرزة حشو مكان هذه الغرزة السابقة. وسنستمر بنفس الطريقة، غرزة حشو، سلسلة، إلى أن ننهي هذه الأعمدة. والآن لف على الإبرة، ثم على العمودين بالأبيض السابقين نشكل غرزة العمود الأمامي، ونستمر بنفس الطريقة السابقة إلى أن ننهي هذا السطر ثم نغلقه. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، ولا تنسوا دعمي بالاشتراك والضغط على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع الأهل والأصدقاء لتعم الفائدة. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.